أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل أملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. رئيس الحفلة وأساتذتنا الكرام وزملائي في الدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أريد أن ألقي أمامكم خطبة صغيرة حول الموضوع الرياء. يا أيها الحاضرون، يقوم بعض الناس بأعمال وعبادات لله تعالى، فمنهم من يكون عمله بإخلاص لله تعالى وحده لا شريك له، وبعضهم يقوم بالعبادة الرياء أو مع شيء من الرياء. هناك سؤال: ما معنى الرياء؟ وكيف يكون في العبادة؟ الجواب: الرياء لغة معناه الإزهار، ومعناه الشرع فعل الخير يقصد أن يراه الناس ويحمدوه عليه أفضل المرائي، يحسن عمل أمام الآخرين ولا يقصد طاعة الله بهذا التحسين للعمل. يا أيها المستمعون الكرام، قد يحصل الرياء من بعض الناس في أثناء الصلاة. كان يقوم الرجل فيصلي فيزين صلاته لما يراه من نظر رجل، وقد اشتد خطر الرياء على أحدهم فيصل به إلى حال النفاق وهو يرى الناس بعمله. زملائي، إن من أهم أسباب الرياء حب الظهور والرياسة وضعف الإيمان، وأخطر نتائج الرياء عدم قبول الأعمال عند الله تعالى وعدم الثقة بين الناس. ولا تنسوا أن الله تعالى جعل الأعمال شرطين أساسين، هما أن يكون أملا خالصا الله تعالى بعيدا عن كل أنواع الشرك كبيرة وصغيرة، ومن الشرك الرياء. ختاما، أسأل الله أن يحفظنا جميعا من الرياء ويهدينا إلى صراط مستقيم، وصلى الله على النبي الكريم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.